دونك كيما قلت لكم اليوم جيت نهضر. السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالي شي ايز ايمان. اليوم جيت لكم اون فيديو تري سبيسيال. درت ان بروتين في الشعر ديالي بوحدي في الدار. البروتين سيرتو من امازون، سي ان سون بروتيني واعر فريمون واعر بزاف. هانتوما بغيت نوريكم فرانشمون فريمون لاحظت واحد الفرق كبير في شعري. دوزيام فوا اللي كنديرو دونك شريتو مره واحده واستعملتو جوج مرات. غادي تلقاو كلشي في لا بار دو ديسكريبسيون. سكي فو بيان ريتونير سي كو هاد لو سوان هذا كيدار اون فوا شاك 6 سيمين. فو افوار د لا باسيونس افيك لي شوفو بوكلي، ضروري من لا باسيونس، ضروري من الصبر. راه ماشي الا كنتي كتصاوبي شعرك 10 سنين و تي اون ترانزيسيون وبغيتي شعرك يرجع كيف ما كان، ça va pas arriver dans 2 jours ولا 1 mois ولا 6 mois. donc ça va prendre un peu plus de temps que prévu. شنو تقدري ديري في هذا الوقت هي تهلاي في شعرك. مثلا هذا لو سوان بروتيني كو جو فوزي بريزونتي. دونك انا كنصح هذا لو سوان هذا لاي بنت كي اون ترانزيسيون باغا ترد لي بوكل ديالها، كانت كتصاوب شعرها دوبي دي زاني وحرقاتو مزيان و الي اون ترانزيسيون فريمون باغا ترد لي بوكل ديالها. هذا كيدار اون فوا شاك 6 سيمين. شريتو انايا مره واحده و جلي يوتيليزي دو فوا. هذا خوات ديميلور باقي عندي، جو بونس كو هانتوما جو بونس كو باقي فيه حتى لهنايا. مي راه فريمون مور ما كندير هذا وكندير ديميلور كندير بزاف ديال الديميلور غير باش شعري يتغطى مزيان وباش كتحسي بداك سيريوس كير بروتكشن، كتحسي بداك تهلو في الذات، تهلو في النفس. اسمح لي. هذا لو سوان هذا كانت هضرات لي عليه نامي اللي كانت بغات شعرها وشعرها ضرر بزاف، دونك الا في بيزون دان سوان بروتيني ولي مشيت عند صالون شرات ان سوان من امازون وصدق ليها امبيكابل. اون بليس هذا لو سوان ميم جو بونس كيديروا في لي صالون سوف كو باش تخدم عليها موان شير و ميم طون جو سي با بغات تجرب الا في شي زال. كنت كنصاوب شعري ملي كنت صغيره بزاف. هادي واحد 3 سنين حبست كنصاوب من صاوبو وليت بيتي بيتي باغا لي بوكل ديالي وبيتي بيتي كندير لي برودوي سون سولفات سون بارابين. انت وليت كنعرف لي برودوي الملائمين للشعر ديالي دونك جيساي دو زاشتي ولا زعما الماي هير. دونك هاد لو سوان ملي خديتو انا كان داير 22 اورو. فيه هذا هو لو سوان فهمتي، هذا هو لو تريتمون لو بلوز امبورطون. 2 ستيب بروتين تريتمنت ستوبس هير بريكاج. زعما الدور ديالو كيحبس التلف ديال الشعر. rebuilds hair structure for 6 weeks. كيعاود يبني لا ستركتور ديال لي شوفو. ideal for processed or natural hair. et pour الناس اللي باغيين يردوا شعرهم ناتوريل زعما يردوا فهمتي لي بوكل ديالهم. اي ابري كيجي ان ديميلور اللي هو بالانس اند مويسترايزر hydratant équilibrant, infuses moisture, improves manageability, softness and shine. donc هذا لو سوان هذا هو اللي كديرو après avoir appliqué هذا. دونك انا ابري غادي نوريكم اون ديمونستراسيون غادي تشوفوا كومون جي ابليكي سا. مي هذا كيجي سي ان ليكيد il est un peu marronné لا كولور ديالو. المهم نتوما جو بونس كو بوفي فوار واخا ما بقى ليا فيه والو حيتاش ساليتو. après avoir appliqué le soin traitant كنديرو هذا البالانس مويسترايزر. هذا زوين بزاف. دونك هذا هو اللي كيجي داك كاع لو تريتمون اللي درنا لشعرنا وكاع ديك لا شالور حيتاش من بعد خصكم ديروا شي شوار باش شعركم يقصح. هذا كيجي تو غيف ليتل بيت اوف مويستر. الا بغيتو تعرفوا كيفاش درت لو سون بروتيني لشعري بوحدي في الدار مع جوج الصباح في الكونفينمون خليكم معايا. بالي بيان الا بان لكم شعري بحال هكا راه غير حيتاش مشتو ما درت ليه اوكان سوا، ما درت ليه شي حاجه. دونك اليوم جيت نهضر لكم على واحد لا مارك سميتها ابوجي. هاد لا مارك سي ان 2 ستيب بروتين تريتمنت. ça veut dire que هاد لا مارك بروتين كيراتين عادين لا هيدروكيراتين. دونك هاد لا مارك هادي كتعاون هاد لي برودوي هادي جو فو كيعاونوا لي بوكل ديالكم بوتي ا بوتي يرجعوا على الطبيعه ديالهم. كما قلت لكم هانتوما شعري ناشف نشفتو بشي شوار ما درت ليه حتى شي سوان ما بوكليتوش. دونك عليها غادي يبان لكم عارف ملي كتكون شعرك بوكلي وكتمشطو تيخرج بحال هكا وكيقولوا لك علاش ما كتمشط شعرك. ها علاش this is the reason. شنو كندير كنجيو كنخويه في واحد القرعه ياكو. هانتوما غادي نخويها باقي فيها شويه الماء حيت شللتها. نخويها نخوي لو سون في هاد القرعه. شوفوا ديجا لا كولور ديالو كيفاش دايره. جو بونس كو كيبان لكم ياك حيتاش دابا هذا الا كنتي كتكبو مثلا في يديك وكدير بوغ شاك بارتي في الشعر سا با مارشي، غادي تضيع بزاف ديال البرودوي وما غاديش تقيس كل صبابه من شعرك. دونك احسن حاجه هي ديرو بواحد البشيت هكا ديرو. المهم انا سي لا دوزيام فوا اللي كنديرو دونك سالا ليا. دونك ماشي غير هادشي اللي فيه كثر، فيه الدوبل جو كرو كو لا ديرنيير فوا كنت درت بزاف خليت هاد شويه باش نديرو باش نعاود نديرو. المهم بقيت عاود داكشي عارف شنو كنديرو دابا خصنا نفرقو شعرنا باش الخدمه تسهل علينا.
انا ديما كنبدا من الجهه اليسريه، دونك هذه غادي نجمعها، نجيو غادي نخدمو هاد لابارتي، غادي نجمعوها هنايا، غادي نعاود نمشط شعري حيتاش من بعد ما غاديش يتسرح ليا، فيكو انا عندي واحد البصقه ما غاديش ندير بزاف، مي نتوما غادي تفهموا لي شنو هي لي بوانت بعدا الريحه واو. ديروا في الجدر مزيان، لا تحسوا من الاول تحسوا بيديكم كتلصق، مي سي با غاف، يا ربي قتني هاد السوان هذا. المهم انا غندير شويه دوزيام بارتي دي شفو، شوفوا اليد كيفاش كتولي. حاولوا تخدموا لي بارتي اللي عندكم فيهم المشاكل، برودوي ابسوربي كلشي. اون فوا سالينا شنو غادي نديرو؟ غادي نخليو شعرنا بحال هكا، ما خصكمش تقيسوه بيديكم، راه غادي يولي شعركم قاصح، راه اكثر ملي الشعر كيولي قاصح مع الجل، الجل هنا والبروتين هنا. هارفي سبيكتر، اللي كيعرف هارفي سبيكتر يكومونتي، ما عليناش. دوز واحد الساعه خليت الشعر ينشف، ها نتوما الشعر كيفاش كيولي مور ما كنديروا ليه البرودوي، راه كيولي قاصح، شوفوا كيتلصق. دونك اوليو ما تجيو ديروا الشعر بحال هكا وتحلوه، خليوه ما تقيسوش حيت دابا الشعر الى تري سونسيبل، دونك ما خصكم كاع تقيسوه. انا بوغ ايدي كيما كتبوا البروسيسوس غادي نشفو دابا بالششوار باش يزيد الشعر يقصاح ويزيد يابسوربي البرودوي ويزيد ينشف. فوالا كو صوروا لي شفو مور ما درت ليهم بالششوار. جو بونس كو المهم راه غادي يبان لكم كو راه الشعر قاصح. ريغاردي دونك دابا غادي نخلي واحد الساعه واحده اخرى باش ابخي ندوز لا دوزيام ايتاب اللي هي نغسلو وندير ليه هاد البالانس المويسترايز. المهم انا دابا يلاه غسلت شعري من البروتين اللي كنت درت، دونك سيتي جوست لا بروميير، قلبت لكم الكاميرا بحال هكا وغسلت منه هاد الفيرست ستيب اللي درت، اول ايتاب درت اللي هي 2 ستيب بروتين تريتمنت، هي هادي. anyway دابا شنو خصني ندير؟ خصني ندير لا دوزيام ايتاب ديال هاد البروتين تريتمنت اللي هي ابوجي بالانسين مويسترايز. دونك مريم ما عمركم شفتوني بشعري مجموع. ما عرفتش كي جيت اصلا دايرش نضرب فيني مكيجوش مزيان. المهم غادي نجمعو وغادي نخليه عاوتاني واحد 20 مينوت، فريمون خص الوقت. عندكم ديروا هاد لو سوان هذا ملي يكون عندكم رابور، عندكم بروجي، عندكم امتحان، ديروا هاد الشيء ملي يكون عندكم الوقت. غادي نديرو الفوطه ديالنا وغادي نخليوها نمشيو نتفرجوا في شي حاجه، نمشي نتفرج في لي فيديو يوتيوب ديالي. حتى نتوما جو خصكم ديروا باغي. المهم انا قلت لكم ذاتس اول، انا مشيت. days later. هذا شعري ابخي ما درت لو سوان. هذا سي لو لوندومان كيما قلت لكم. ها نتوما انا جو تروف كو فريمون لي بوكل كيبداو يرجعوا. نتمنى فريمون تكون عجبتكم لا فيديو. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا جيم، سبسكرايب اند شير. جود باي، نشوفكم ان شاء الله في نوفيل فيديو. باي.